السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيده. على بركة الله، فيديو جديد، الكعكاع او القريشلات. déjà شاركت معكم الفيديو السابق وقلت لي ما لا ما نشارك معكم هذا الفيديو في هذه المناسبة ديال عيد العاشوراء، ونتمنى ان شاء الله يدخلوا عليكم الصحة وراحة البال. المقادير الموجود في هذا الكعكاع: 3 الكيسان ديال السنيده، وخميره حمراء 8 غرام، والملحه لتصحيح الذوق، يعني الملحة نزيدو شوية باش يكون هذاك الكعكاع يكون ما شاء الله منسم، والنافع والجنجلان، و3 الكيسان ديال الزيت المائده، و3 الكيسان ديال الماء. ندوزو ان شاء الله للطريقة ديال هذا الكاس الثالث، وغادي نزيد الزيت. جوج، الكاس الثالث، وغادي نزيد الملحة لتصحيح الذوق، وتيعطي الكعكاع ما شاء الله تيجي زوين، تيجي بنين الا زدنا واحد القياس ديال الملحه. وغادي نزيد النفع والجنجلان والماء. وخميره حمراء وحده، وغادي نزيد القشره ديال الليمون، ونزيد 3 الكيسان ديال الماء. الكاس الاول، الكاس الثاني، والكاس الثالث، يعني الكاس خصنا نعمره بالماء. وغادي ناخذ الضراب اليدوي باش غادي نحرك الخليط. تنكمل الكمية ونشعل الفران في التحت وفي الفوق على العافية مهيله، وندخلوا الحلوة ديالنا طيب ولا الكعكع ديالنا ولا القريشلات. Brasil.